اليوم راح نذوقكم مندي من ايد امنا ام مهدي. فدوى قلبك. وهسه ام مهدي شنو المرحلة؟ تتبيله اللحم. حلو، ننزل فوق البهارات، نسلفنها، وبعد مرور 3 ساعات نطلع المندي من الحفرة. شوف المندي مالتنا كل شيء بيها تفسخ وحد. شوف ام مهدي دولمتها بالفرن صايرة، عاشت ايدك والله مبينة الريحة تخبل. عندنا اهم شيء بالدولمه هي القلبه، يا الله. نزل فوقها شوية كرفس، خلي لها رمان، مع احترامي للحجيه خل تطبق على صفحة، زينتها بالليمون. هسه نزلت الصينية. الحلو هنا المقبلات مالتهم بعدهم على مالهن الشرقي. راح ينزل المسخن الفلسطيني. يابا طلعنا ناسين الدولمه. ونقول بسم الله. دجاجه كل عظمه يبيها تطلع واحد. كرزات مو دولمه. اليوم انا كنت في الحبيبيه قرب ساحة الحمزة، تجون بوجهكم يم مطعم مندينه.